السلام عليكم يا جان. فوالا كوم برومي حندير لا فيديو تاع انبوكسينغ تاع لا اكس بوكس 1 اكس ولا 10 كل واحد باش يعرفها ما هي اكس بوكس 1 اكس ولا اكس. دونك فوالا اكس بوكس 1 اكس اللي ما على بالوش سي لا ديرنيير فيرسيون تاع لا اكس بوكس 1 اللي هي سونسي سيبورتي 4K HDR 60 FPS بلا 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 لي زعما خير من بلاي ستيشن برو. دوك نشوف ان توكا فوالا نونبوكسيوها هايدي. Voilà, c'est شابة الباطا صغيرة. كورزا bien sûr. Ça commence par Xbox One X. Abonnement Gold شهر j'imagine ou Xbox Game Pass شهر باش تلعب les jeux تاع Xbox illimité pendant un mois ou 14 semaines. Alors, c'est standard. On a le câble d'alimentation. L'alimentation ديالها دوكا ولات interne ماشي كيما في Xbox الأولى وين كانت l'alimentation externe. عندنا المانيطة. ما مدوش المانات إليت، مدو لا مانات نورمال الأخرى لا ديرنيير فيرسيون تاع لا مانات تاع إكس بوكس مي ماشي إليت. كوكو جاية شوية مات بارابور لا مانات الأخرى رايحة لي ماشي مانات نوار كلاسيك. مازالها بليتي باش وقتاش حيولو سوني يديرو الريشارجابل مايكروسوفت يديرو الريشارجابل كيما سوني. و ان كابل HDMI بصح هاد الHDMI سي ان HDMI haute vitesse, high speed 2.0. C'est très important هذه. لو كان ما يكونش عندك ان كابل HDMI high speed ما تقدرش تلعب 4K 60 FPS. دونك سي كيك شوز دو تري امبورطون. بزاف الناس ما على بالهمش يبرونشي نيمبورت كيل HDMI في PS4 برو تاعو يقول بلي راني نلعب en 4K و يلعب en upscale. مي بعد نعاود نولي ليها هذه. Et enfin la console. داير ماركيتوني داير الOS تاع هالو 3 اللي يعرفها. صغيرة تادا. هذه هي لا Xbox One X. Also known as la console la plus puissante de l'histoire, ou l'a jamais créée, qui est de Microsoft. Donc voilà, elle a banni la console, la console quand même très bien faite, elle a un côté rugueux, très sobre, pour USB 1 من قدام. C'est les mêmes connectiques qui m'a la Xbox One S. Mais il y a quand même une différence entre la Xbox à titre comparatif. باش نشوفو quand même صغيرة بزاف على la Xbox الأولى. La comparaison importante اللي حتكون ماشي برك مع لا Xbox الأولى سي مع لا PS4 Pro. سكي درول باسكو لا PS4 Pro كبير على لا PS4 نورمال خرجت موراها مي خرجت كبير عليها مع لا Xbox One X صغير عليها. دونك نقدرو نكومباريوهم. تتحط تاني هكذا تجي واقفة. في زوج مات très moderne. Donc voilà la Xbox One X. Jusque là شابة la console عجبتني انتيك صغيرة. Ils ont fait faire un antique, la manette antique pour le Xbox. Donc le moment fatidique, est-ce que ça vaut le coup de Jaws? En sachant qu'elle va faire marcher les mêmes jeux. Normalement, on va la X ou la One normale. وشنو
هنايا كان يمشوا en mieux, soit plus beau, soit en plus grosse résolution, تسمى 4K. Est-ce que ça vaut le coup? Avant, il faut savoir بلي يلزم لك un écran 4K. دابا ما عندكش un écran 4K غير ما تشقاش ني PS4 Pro ني Xbox One X باسكو ماكش حتستفاد منها بزاف. و la question اللي بزاف يبوز c'est est-ce que ça vaut le coup comparer un PC. من الاول بيسي البيجي تاعو بزاف كثر من الاكس بوكس، كيما انا البيسي ديالي ماشي كاع يتكومبارا بالبيجي تاع الاكس بوكس. دوكا بيسي اللي يدير 4 كا ديجا حيستقبل لك بوكو بلوس كو اكس بوكس وان اكس ولا كو بي اس 4 برو. دونك نشوفوا لاسبي هذايا، وثاني نمد كالكو كونساي على كيفاش تكونفيغوري لا تيلي تاعك، باسكو لو كان تبرونشي بي اس 4 برو ولا اكس بوكس وان اكس بلا ما دير بلي البور اتش دي ام اي تاعك هذا كي دوا سيبورتي 4K HDR ماهوش حيمشي لك عليه. بزاف الناس يلعبوا مع بالهمش، تبان لهم ليماج شابه باسكو ميم ليماج تكون اب سكيلي ايتيري تبان لك شابه باسكو ميم كونسول عندها 4 سنين تخرج لك ايماج شابه. دونك ندوزو على هادوما لي زاسبي ونشوفوا لي زوت زاسبي. اسكو سا فو فريمون لو كو ميغ ريزوليسيون ولا بويسونس اللي حتكون عندك بهذاك البري، باسكو انا بيان بنقولوا بلي بي سي خير، سو بي سي خير دافونس، بي سي خير. انا كي شريت الاكس بوكس على بالي بلي بي سي تاعي خير منها. دونك نشوفوا كاع لي زاسبي هادوما. صحيتو لا كونيكتيك في لا بي اس 4 برو من اللور كيما لا بي اس 4 نورمال، برك لو بور تاع لينيرجي بدلوه دار واحد خشين كتر. تاع اكس بوكس 1 اكس كيف كيما تاع لا اكس بوكس 1 اس، برك بيان سور بارابور لا اكس بوكس الاولانيه نحاول البور تاع كينكت، الله يرحمو كينكت. اللي كاين في اكس بوكس 1 هو اللي كاين في لا بي اس 4 برو، هي اللي داروا معاها ديسك دور 1 جيجا. برك 1 جيجا شحال حيرفد لك من جو دركا؟ 10 20 30 ماكسيموم. دونك على بالي بلي سا سوبورت دي ديسك دور اكسترن، مي كانوا قادرين يديروا ديسك او موان 2 جيجا. على بالي بلي 99% تاع العباد ما تحروش، بصح كاين اللي ديرونجيهم لي سورتو اللي ما عندهمش ليسباس، سي كو البروي اللي ديروا بي اس 4 برو من الفونتيلاتور بزاف كتر من اللي ديروا لا اكس بوكس 1 اكس. هنايا سي با فاسيل باش تكومباري بارابور الميكرو، مي انا سيتها في الدار وهذا سي ان افونتاج، باسكو كاين عباد اللي ما يحطوش لورديناتور تاعهم في الصالون جوست على جال الحس تاع لي فونتيلاتور. طاب تانيت مهمه بزاف امبورطونت كي تبرونشي كونسول 4 كا كو سو لا بي اس 4 ولا لا اكس بوكس، سي كو في لا تيليفزيون 4 كا ديالك تروح تاكتيفي لا بروفوندور دي كولور ديب كولور كيما تشوف هنايا. هذا في اكران ال جي لازم تاكتيفي ديب كولور، وديب كولور لازم تاكتيفيه في شاك بور اش دي ام. اذا عندك 3 ولا 4 ولا 10 انت شوف البور اللي تبرونشي فيه لا كونسول تاعك تاكتيفيه، خاطر لو كان هذا المود يمشي غير مع لي كونسول ولا لي زورديناتور اللي سيبورتيو هذا المود. تشوف هذاك 4 هذاك سي ليسباس كولور. دونك باش تاكتيفيه سي اون غران ديفيرونس. وتروح كيما هنا تدخل وتشوف انا عندي اش دي ام الاول مبرونشي فيها لا سويتش ما فيهاش اتش دي ار، دونك راني مطفيه. بصح 2 و 3 كون فيهم لا اكس بوكس 1 اكس ولا بي اس 4 برو راني ماكتيفيه. هادي سي تري امبورطون باش تاكتيفيه. لا ريزوليسيون 720 بي 1080 بي ولا 4K اتش دي. هادي كلشي صرا كي تبرونشي لا اكس بوكس بنيمبورت كيل كابل اتش دي ام اي. باغ اكزومبل هنا راني مبرونشيها ب اتش دي ام اي كابل تاع 4K يديتيكتي لا ريزوليسيون 4K كيما تشوف الفوق، بصح شنو ما سيبورتيش الاتش دي ار. وانت ما على بالكش تشوف لا تيلي تاعك تافيشي لك 4K بصح ماكش تطلع اتش دي ار وماكش تلعب اون دي بيت، تادير هداك تحوس على لا بروفوندور دي كولور وبلي راحت. بزاف الناس ما يفيقوش. بصح لو كان نعاود نبرونشي بالبون كابل كيما اللي يجي مع الاكس بوكس 1 اكس ولا مع لا بي اس 4 برو تاك هنا تقبل كلش. بون ما تقبلش 50 هرتز باسكو 50 هرتز الالكتريسيتي تمشي مع الالكتريسيتي تاع لوروب ما يحتوي ما يحوس 50 هرتز. تشري باش تلعب 60 هرتز ماشي 50 هرتز ولا اكثر. دونك فوالا مي دركا تمشي الاتش دي ار كلش راهو فونكسيونيل. دونك يفو فريمون فير اتونسيون لهاد الحاجه. Ça, c'est sur Xbox One X.
même qui تقرب vraiment من l'écran avec les détails ils sont là. راني نفيلمي بالتليفون ماشي هو ليديال ما بداني نفيلمي اون 4K بصح نقدر نقول لكم بلي لا كاليتي تاع لي تيكستور و تاع ليماج اللي تشوفها في البيرسوناج الي انكرويابل. نسيت ندير تصاور باش يبان خير مي التليفون ماهيش تبان مليح. دونك فوالا لا فيديو حد خلاص باسكو j'ai remarqué que لازم لي deux vidéos كاين بزاف لي زاسبي اللي لازم تشوفهم باش تكومباري دو كونسول بين لا اكس بوكس 1 اكس و لا بي اس 4 برو. بون هادو هما لي مانات تاع لي دو كونسول اخرين. دركا انا ما نقولكمش املي خير املي ماشي خير، سا ديبون فريمون دو نتا كيفاش حتلعب. دركا اذا حبيت تلعب نتايا باغ اكزومبل هالو فورزا اي تو سي سور كو كاين غير اكس بوكس. اذا تحب تلعب لي زيكسكلوزيفيتي تاع سوني هذا غير انا واش عندي تشوف من وايب اوت ميم لي ماشي تاع سوني ستريت فايتر كيل زون دي اوردر ميور جو بي اس 4 عندي زي ميور جو بي اس 4 تانيت انتيل داون وزيد انشارتد ذا لاست اوف اس 2 كاين بزاف لي جود اوف وور راتشت نيو لا سيري دي ياكوزا نير اوتوماتا وانا مخرجين بزاف دايز جون ذا لاست اوف اس بارت 2. دونك بزاف الناس يشرو بي اس 4 على جال لي زيكسلو. بون نورمال ماشي سا با دير بلي لا اكس بوكس سي اون تري بون كونسول. انا ليا لا اكس بوكس و سورتو لا اكس بوكس 1 اكس مي لي انا لي شري لا اكس بوكس 1 اكس يفو فريمون سوا ما عندوش اكس بوكس الاولى سوا عنده écran 4K donc 4K UHD screen. كي يكون عندك ان écran 4K وما راهوش حاب ينفيستي في ان بي سي باسكو كاين بزاف اللي يلعب غير فيفا و كول اوف ديوتي وكاين لي جو شابين تانيك ذا ويتشر دارك سولز. كاين بزاف لي جو يخرجوا في اكس بوكس يعني ديستيني و بيان سور كاين فورزا اللي يحب فورزا باسكو كاين بزاف الناس اللي تحب لي جو دو كورس يشرو لي كونسول ولا ميم لي بي سي باش يلعبوا لي جو دو كورس. و واحد يقول لا فيريتي غران توريزمو ماهوش حيلحق فورزا يلزم له بالك مينيموم 5 ans باش يلحقوا النيفو تاع فورزا اللي راهو درك. دونك فوالا لو شوا سا ديبون فريمون منك انت. ما كاش ان كونسول خير ولا ماشي خير. سي سور كو دركا اجوردي لا اكس بوكس 1 اكس elle est plus puissante que la PS4 Pro. لا ديفيرونس اي مين داك ما تقدرش ميم با تشوفها بصح كاين ميم عفايس وين تلقاها باغ اكزومبل سكاترينغ حتلقاها سوفون في PS4 Pro خير. دونك فريمون ديفلوب كدا. Donc, ça dépend vraiment les aspects. في زوج حتكون عندك لا ميم اكسبيريونس وكي تخمم ميم لا بروميير بي اس 4 و لا بروميير اكس بوكس حتكون عندك اون اكسبيريونس فريمون قريبه. تلعب فورزا في اكس بوكس الاولى غير شباب ويعجبك بزاف اي تو. لا اكس بوكس 1 اكس شويه خير. اسكو هذاك شويه خير سافو الكو تزيد تخلص بزاف دراهم كثر. سا ديبون اذا صرفت اذا ما صرفتش. كاين عباد اللي كيما انا سي دي زونتوزياست تاع لا تكنولوجي وتاع لي جو دونك راح يشري لا كونسول اللي حتخرج يجي نهار وين يشريها باسكو يحب يتيستي يحب يدوي يحب لا بويسونس يحب البيكسل يحب فريمون يروح يكون بيكي. مي اونكور اون فوا تعاود تدينا هذه البيسي باسكو كاع هذيك اللي يحكوا على اللي راهم يحكوا على لا ريزوليسيون الفريم ريت اي تو هذا كاع سي دي زوتي ماركتينغ. هذه راهم يهضروا الهضره تاع اللي يقولوها لي بيسي جيمر صافي 10 ans ولا. دونك في الكونسول جامي راك حد شغل لا كونسول تاعك فاش مليح سي كو سي ان سيركوي فيرمي ورخيصه بارابول البي سي. مي اللي كيحب دائما يتبع ويروح يروح سي سور كيروح البي سي. مي لا ندخلوا في بيدجي تاع كارت جرافيك تسوا قيس 2 لي اكس بوكس 1 اكس بي سي كومبلي قيس تشري كاع لي كونسول اكزيستي. دونك فوالا قولوا لي نتوما كاسكو فو بونسي. اسكو بي اس 4 خير اسكو اكس بوكس خير علاش اسكو البي سي اسكو ستريمينغ اسكو لا سويتش اللي خير. Donc voilà, on a une autre vidéo où on compare vraiment les jeux, les mêmes jeux qui Titanfall 2 ou la Destiny 2 ou la malabèche quel jeu encore. Sûrement Assassin's Creed Origins, bien PS4 ou Xbox One X. Bon jeu.